الاخوان، كي دايرين؟ مزيان؟ لاباس عليكم؟ معكم وسيم من مجوهرات السلام، اختصاصنا هو بيع الذهب 18 carats وتنديروا la livraison المغرب كامل. اليوم جبنا لكم des articles واعرين في الهميزات، اثمنه جد مناسبة وفي متناول الجميع. اللي بغات شي حاجة يكفيها انها تواصل معنا في الواتساب 0652 15 78 69، ومرحبا والف مرحبا بكم عند مجوهرات السلام. اليوم الاخوان ديالي جايب لكم واحد l'article ات فنين تبارك الله ما شاء الله. محرت فين اين موديل اللي غنبدا. ان شاء الله باذن الله غنبداو لكم باول حلقات واعرين ديال الكريول، تيجيو على هذا الشكل هكا، روعه تبارك الله ما شاء الله. هادو موديلات ديال Cartier، شي حاجة غزاله اللهم بارك. بالنسبة لل grammage اللي فيها 3.2 تتقام عليك اختي هادي ب 2300 درهم، 46000 ريال. هادو حلقات ب 46000 ريال هي 230 الاورو. كاين عندنا حلقات ديال ال gourmette فيهم 6 ديال الغرام، تيتقاموا عليك ب 4000 درهم اللي هي 80000 ريال. هادو الكبارين، هادو ب 80000 ريال، 4000 درهم. كيف ما عطيتكم ال grammage ديالهم، فيهم 6 ديال ال grammage. اللي بغات ندير لهم screen وتواصل معنا في الواتساب ومرحبا. بالنسبة لل diamètre ديالهم تقريبا شي 2.1. كاين كذلك عندنا واحد العوينه، هذه عوينه غزاله تبارك الله ما شاء الله، 3.7 تتقام عليك ب 2500 درهم اللي هي 250 ديال الاورو. هذه عوينه غزاله تبارك الله ما شاء الله. كاين عندنا هذا الخاتم فن تبارك الله ما شاء الله، كيف ما تشوفوا الزواقه ديالو شي حاجة روعه يا سلام. القياس ديالو 1.8 سنتيم. بالنسبة لل grammage اللي فيه 5 ديال الغرامات، هذا 5 الغرامات ب 3400 درهم هي 68000 ريال، 340 ديال الاورو. كاين هذا الموديل هذا حتى هو غزال تبارك الله، هذا موديل عصري، هذا قياس ديال 1.8 ديال السنتيم. بالنسبة لل grammage اللي فيه 5 ديال الغرامات. بالنسبة للثمن ديالو تيبقى ب 3400 درهم هي 68000 ريال، 340 ديال الاورو، تيجي يا سلام. كاين عندنا سنيسله غزاله فيها في ال grammage 9.3، 9 الغرام فاصلة 3، واعرة تبارك الله ما شاء الله. شوف كي دايره. بالنسبة للثمن ديالها تتبقى لكم بثمن جد مناسب اللي هو 6900 درهم هي 690 ديال الاورو. هذا غزال تبارك الله ما شاء الله، 6900 درهم. كاين عندنا هاد النباله غزاله حتى هي روعه، هذه مستعمله. بالنسبة لل grammage اللي فيها 10.8 تيتقام عليكم ب 7000 درهم هي 140 الف ريال، 700 ديال الاورو. كاين كذلك عندنا هاد جوج bracelets واعرين تبارك الله ما شاء الله. شوف الزواقه ديالهم كي دايرة من اللور، صميين شي حاجة يا سلام. بالنسبة لل grammage 15.7 تيتقاموا عليك ب 10200 درهم اللي هي مليون و 4000 ريال. باش ما نطولش عليكم من الفيديو بزاف، كاينه gourmette فيها 30 غرام فاصلة جوج تتقام عليكم ب 20000 درهم هاي، ولكن الطول ديالها 17 سنتيم اولا 18 سنتيم، قلت 19900 درهم تتقام عليكم، مليون و 198 الف ريال، هي 1990 ديال الاورو. كاينه هاد النباله روعه تبارك الله ما شاء الله كيف ما تشوفوا. بالنسبة للقياس ديالها 6 سنتيم فيها 12.9 تتقام عليك ب 8400 درهم هي 840 ديال الاورو، شي حاجة روعه تبارك الله ما شاء الله. كاين هاد la bague هذا قياس ديالو 1.9 ديال السنتيم، 5 غرام فاصلة 3 تيتقام عليك ب 3600 درهم اللي هي 360 ديال الاورو. كاين واحد la bague ديال Diagold فيه 6 غرام فاصلة 8، هذا 6 غرام فاصلة 8 ب 4800 درهم اللي هي 480 ديال الاورو، 96000 ريال. كاين عندنا حلقات هادو الجديد، شي حاجة واعرة تبارك الله ما شاء الله. بالنسبة لهادو تيبقاو لكم ب 3900 درهم، ب 3900 درهم اللي هي 390 ديال الاورو، هادو الجديد. كاين موديل اخر، هاد الحلقات هادو تا هما تيجيو روعه تبارك الله ما شاء الله، فيهم 5.1 تيتقاموا عليك ب 3400 درهم اللي هي 68000 ريال، 340 ديال الاورو. كاين la bague، الفيديو غنطولوا فيه شي شوية ولكن هادشي فيه ثمن جد مناسب. هذا كاين ب 3000 درهم، 3000 درهم اللي هي 60000 ريال، 300 ديال الاورو، قياس ديالو 2 ديال السنتيم. كاين عندنا موديل ديال Van Cleef 3 غرام فاصلة واحد تيتقام عليك ب 2100 درهم، 42000 ريال، 210 ديال الاورو. كاين عندنا هاد الحلقات هادو اللي بغاتهم المهمتها فيهم 2 غرام فاصلة تسعود تيتقاموا عليك ب 2000 درهم، 40000 ريال اللي هي 200 ديال الاورو تقريبا. اللي بغات دير ال screen وتواصل معنا على الواتساب 0652 15 170 69، ومرحبا والف الف مرحبا بكم. كاين هذا ال bracelet هذا اللي نوريه لكم فيه 12 غرام فاصلة واحد ب 7800 درهم اللي هي 708 الاورو. بالنسبة للاخوان اللي بغات اي حاجة يكفي انها تواصل معنا على الواتساب 0652 15 170 69، ودائما كل شيء يلبس ذهب مع مجوهرات السلام.